السلام عليكم ورحمة الله. رانا في حي الرتبة في دوش مراد. والله كاين واحد الإشكال برك حبيت نهضر عليه. الرخامة هذه فيها حوالي 1.20 متر على 30 سنتيم. هذه الميزان تاعها حوالي 30 كيلو، 25 كيلو. شوف، ها راهي طايرة من الطرف للطرف. ومش غير هادية كاملة، هاي هادي طايرة، اللي تحتها طايرة، طيجان فوقان تاني طايرين. هادي فيها 14 طاج الباطمة هادي، يعني بعيد الشر كون يكون طفل تحت صغير قاعد يلعب ولا جماعة واقفين لتحت وطيح هادي، بعيد الشر واش راه يصرى. لا إله إلا الله محمد رسول الله برك. التهاون في الخدمة مش كيما هاك، الله ما كيما هاك. ربي يجيب الخير إن شاء الله. لازم نريقلوها غدوة إن شاء الله، ونزيدو ننبهو الجيران إن شاء الله.